السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو الرياكت سوشيال نيتورك. في الجزء السابق كنا زدنا الجيم اللايك. قلنا بهذا الجزء هذا خصنا نزيدو ديسلايك. فقبل ما نزيدو الديسلايك غادي نرجعو للبوست عندنا هنايا، فغادي نتيستيو واش خصنا نعرفو بعدا واش اليوزر سبقلو دار جيم لهاد البوست او لا. فهمتي؟ غادي نزيدو واحد الفانكشن سميتها فانكشن تشيك، نقولو لها تشيك لايك. وهاد تشيك لايك هادي غادي تاخد اللايكس اللي هي الراي ديال هاد اللايكس اللي هما اللايكس ديال البوست، باش نعرفو واش اليوزر اللي مكونيكتي دار لهم جيم او لا. فغنزيدو واحد الفاريابل نسميوها ماتش. هاد ماتش هادي غادي تكون فيها غير واش ترو ولا فولس. فغادي نقلبو في اللايكس بواحد الميثود سميتها اندكس اوف. هاد اندكس اوف ديال الجافا سكريبت ما عندها علاقه برياكت. فهي شنو كتقلبها انت؟ شتي قلبت السب سترينغ to search for in string returns the position of the first occurrence of the substring. فكنعطيوها حنايا غادي نعطيوها الاي دي ديال اليوزر وغادي تقلب به في هاد الارراي ديال اللايكس، حيت كما قلنا الارراي ديال اللايكس الا جينا لهنا للبوست كنشوفو شي واحد اللي فكلهم فيهم اللايكس. فإلا شفتي هنا في الارراي ديال اللايكس اللي عبارة على الراي هي فيها الاي دي، هذا الاي دي ديال اليوزر اللي دار جيم لهذا البوست هذا. فحنا غادي نقلبو في هذاك الاي ديز، في الاي دي اللي كاينين تما غادي نقلبو بهذا الاندكس اوف. اندكس اوف كتقلب على الاندكس ديال واحد ديال واحد الاي دي. فاحنا غنعطيوها الاي دي والاندكس دابا هنا هو زيرو، فهي غتقلب الا لقاتو غتريتورني لنا بانه راه كاين، ما لقاتش غادي تريتورني لنا ناقص واحد. فهمتي؟ فهي هاد الفونكسيون هكذا كتخدم. غنعطيوها جي دبليو تي بوين يوزر بوين اي دي، فالاي دي اللي مكونيكتي خصو يكون كيخالف ناقص واحد، يعني يكون كاين. الا ما كانش هادي غتكون فيها فولس، كان غادي تكون فيها ترو. هنا غادي نديرو ريتورن ماتش، ريتورنيو ماتش. وفي هاد تشيك لايك هادي غادي نيكزيكوتيوها هنايا في اون فوا تشارج على باج. غنقولو تشيك ماشي اوت، تشيك لايك وغادي نعطيوها بوست بوين لايكس، نعطيوها الارراي ديال اللايكس ديال هاد البوست هذا اللي حنا راحنا مافيشين اللي مريكوبيرين هنايا هاد البوست هذا. عطيناها الراي ديال اللايكس وهي غتقلب على اليوزر اللي كاين دابا مكونيكتي وغتشوف الا كان داير لايك. شفت هنايا ماشي تشيك، داير لينا غير تشيك لايك. فإلا كان هاد اليوزر اللي مكونيكتي داير لايك لداك البوست غادي يكون ترو، ما كانش غتكون فولس. ولتحت غادي نهبطو نتيستيو عليها. غادي نقولو الا كانت عندنا نقولو الا كانت عندنا تشيك لايك. فين هي هاديك هادي اللي زدنا دابا؟ زدنا هاد لابارتي هادي. غادي نجي غادي نكوبي هاد لابارتي هادي وغادي ندير هنا واحد التيست. وليني بلاتي خصني نزيد فخصنا نزيدو واحد الفاريابل هي اللي غادي تاخد الماتش. فما نديروش ريتور الماتش حيت غادي تعطينا ايرور. فغير باش نتفاداو حيت هادو دابا شي لعيبات اللي درت معنا في داك في البروجي الاخر. دابا راك عارف ملي كتخدم شي بروجي من بعد ملي كتعاود ترجع له كيبان لك شي لعيبات اللي ما درتيهم ما صافي كيبانوا لك ماشي هما هادوك. فغادي نزيدو واحد الفاريابل سميتها لايك والسيت لايك. خلينا من السيت لايكس راه هي ديال اليوزر. دابا هادي غادي نعرفو بها غير واش اليوزر داير لايك لواحد البوست او لا. وهنايا خص بعدا حتى نتاكدو بان البوست راه عندنا، عاد نريكوبيريو البوست بوين لايكس. ايوا سيدي، وهنايا بلاصه ما نديرو هاد ريتورن ماتش غادي نقولو سيت لايك. هاديك الفاريابل اللي زدنا هي اللي غنعطيوها هاد الماتش غتكون فيها يا ترو يا فولس. وهنايا غادي نجيو نتيستيو. غادي نقولو الا كان عندنا لايك، الا كان اليوزر داير لايك مثلا لهاد البوست هذا، شنو حنا غادي نافيشيو؟ خصنا نافيشيو كيف قلنا القلب اللي هو
اللي هو عامر، القلب اللي هو عامر اللي هو هاد الهارت هذا. وهي هو هنايا غادي نديرو الديسباتش ديال unlike post، العكس ديال لايك اللي درنا من بعد، وغنزيدو الفونكسيون ديال unlike. وإلا كان عندنا العكس غادي نزيدو اللي كان عندنا من قبل اللي هو لايك بوست، غير هو الايكون هنا فا هارت. هاد القلب هذا غادي نخليوها فاش ما يكونش، فاش يكون داير لايك غتبقى القلب عامر، ولكن هنايا خص يكون القلب يكون فيد. فكنظن بانه هنايا غادي نديرو فا ار، راني عاد كنقلب انا عليها. هنا فا ار وهنا فا، صافي. هنا فا ار باش يعطينا الهارت خاوي، وهنا فا هارت باش يعطينا الهارت عامر. ولكن باش ما نتفاداو داك الاشكال ديال انه يعطينا لهاد الانلايك بوست ما كايناش، فغادي نزيدو فهي نفس الفانكشن اللي تبدل غير الاخرى. هنايا غادي نديرو الانلايك بوست، ونفس الشيء غادي تاخد اليوزر اي دي توكن والبوست اي دي. وهنايا عندنا البوست انلايك، ياك بوست انلايك ولا درنا ريموف لايك ولا ما عقلت. نشوف هنا في البوست، انا كننسى اللي هنا انلايك، هاي شتي بوست انلايك صافي. فكنصيفطو هادي، من بعد غادي تجينا نفس الشيء، حيت ملي نحيدو اللايك من داك البوست غادي يرجع لنا البوست. وفي الريديوسر غادي نديرو نفس داك الشيء اللي كان من قبل، هادشي اللي هنايا ديال لايك انلايك بوست، نفس الشيء اللي درنا من قبل غادي نعاودو نديروه. هنايا عندي شنو هنايا، حيت هادو خصهم يكونوا في ديف وحده، غادي نديروهم في ديف وحده. غادي نزيدو هنايا هكذا، هكذا. وهادي غادي نديرو لها هكذا، نديرو لها هكذا. وهنايا غادي نسدو هادي، حيت ضروري ما خص الديف تكون فيها، يعني ملي يكون عندك جوج ديال الاخر خص ضروري ما تكون عندهم ديف اللي كتجمعهم. نفس الشيء هنايا. فدابا سيدي حنا قلنا اللايك بوست هنا، وهنا الانلايك بوست، فغادي نديرو اكتواليزي ونشوفو شنو مازال هناك، واش كاين شي ايرور ولا شي هادشي وقف. شوفو الكونسول، غنأكتواليزي راه بان بحال هاد تبلوكا صح، حتى الكونسول شفتها طارت. فانلايك بوست مازال ما ريكوبيريناهاش، عندنا لايك بوست وعندنا انلايك بوست، انلايك بوست. فنديرو اكتواليزي، شوفو نزيدو حتى الكونسول، حيت الكونسول ضروري باش الا كانت شي ايرور كنعرفو منين جات، فهمتيني. فغادي نمشيو للكونسول ها هنا، سي بون هنا سي بون. دابا انت كتشوف كلهم فيهم القلوب عامرين حيت درنا لو جيم. الا حيدنا جيم فهاي شتي، حيدنا جيم من هنا، حيدنا جيم من هنا، الا رجعنا جيم شتيها، رجعنا جيم كترجع. فهذا ما كان بالنسبه لللايك والديسلايك، فهما الاكشنز. كاين انلايك بوست، وهنايا كيروتورني لك البوست. كيف قلنا البوست هنا فيه اللايك، والبوست اللي حيدنا منه اللايك كيرجع. انت دابا الا درنا هذا درنا له ديسلايك ولا زيرو، فإلا جينا لهنا للبوست ولا نشوفو البيلود اللي كتروتورنا، هي اللايكس فيها الأراي زيرو، فتحيدت اللايك اللي كانت من قبل. فهذا ما كان بقى لنا نزيدو لا سوبريسيون ديال باش نسوبريميو شي بوست. فغادي نشوفو نزيدو قبل ما ندوزو لي كومونتير، حيت لي كومونتير غنخليهم اخر حاجه. وغادي المهم بغيت نخلي لي كومونتير ونخلي حتى ندير واحد الجوله خفيفه ظريفه، ونشوفو واش كاين شي ايرور ولا شي حاجه، باش نجمعو كلشي في فيديو واحد.
دابا سيدي غادي نجيو من تحت الديت هنايا، تحت الديت وغادي نطيستيو نشوفو إلا كان عندنا البوست بوان بوست باي اي دي، إلا كان الاي دي كيساوي جي دبليو توكن، فعندنا هنا جي دبليو ياك مريكوبيرين جي دبليو، هاهي جي دبليو توكن. إلا كان مول البوست هو السيد اللي مكونيكتي، إلا كان هو اللي مكونيكتي عاد كنافيشيو هاد الايكون ديال لا سوبريسيون، غادي نقولو غادي نعطيوها مارجين ليفت اوتو، فخصني نبدل هادي نظهر ياك، فمازال ما عرفتش كيفاش نبقى نديرها اوتوماتيكيا. وهنايا سيدي غادي نزيدو واحد فا طراش هاد الايكون ديال لا سوبريسيون، وهنايا صافي دابا غنزيدوها بعدا، وعاد من بعد نشوفو نديرو نزيدو الفونكسيون ديال لا سوبريسيون، مازال مزدناهاش. فدابا هذا البوست ديالي انت كيف كتشوف، ها هي هنايا الطراش، ولكن هذا اللي ديال العلوي ماشي ديالي، ما فيهش الطراش، ما فيهش الايكون ديال لا سوبريسيون، غير هو هنايا غادي نعطيو لها بيتا ان دينجر وغنعطيها فلوت رايت. انا شفت درت لها هاد المارجين ليفت اوتو، هي نورمالمون خصها تمشي للاوتو، تمشي لليفت، شتا ما مشاتش لليفت. نديرو هاد فلوت لليفت ونشوف، ولا نبدلو نشوف واش تمشي ولا ما تمشيش. فماشي هادي، غادي نعطيو فلوت لليفت، نعطيوها هنايا. واخا درنا داك المارجين ليفت ما خدمتش، واخا غادي نشوفو نديرو اكتواليزيو ونشوفو دابا ماذا هناك. فماشي مشكل، بغيت غير نجيبها لهنايا، ماشي مشكل. فكنظن بانه على حساب هاد دايرينهم حنا في الستارت هنايا، نقدروا نديرو هنايا نشوفو نديرو فليكس، ولا نديرو لاين سيلف اند. كنظن بان غادي تعطينا نفس الشيء، اي ماشي مشكل. البوطون ديال لا سوبريسيون على صافي بالستيل تزيدو راسك، اند عطانا هنايا ماشي مشكل. المهم فاش نكليكي هنا خص تيكزيكوتي الفونكسيون ديال الدالات. بالنسبه للستيل زيد ستيل راسك، المهم ممكن انك تموديفي ستيل، زيد الكود اللي بغيتي. كنا زدنا اللايك، بقى لنا لي كومونتير. دابا خصنا نشوفو الدالات بوست. بالنسبه للدالات بوست فغادي يكون نفس الفانكشن اللي عندنا هنايا، نفس الابل. خصنا التوكن والبوست اي دي. هنا التوكن حنا صيفطناها، وخصنا نشوفو الروت شنو هو الروت ديال الدالات. بوت دالات ابي اي بوست والبوست اي دي. فعندنا بوست والبوست اي دي، هنايا غادي نزيدو البوست اي دي. وسيدي، وهنا البوست اي دي هنايا ما عندنا والو هنايا، حيت ما كنصيفطو والو. هنا غا كنسوبريميو، خلي داك كونفيغ حيت فيها التوكن، ضروري التوكن. وهنايا ديليت صافي. وهنايا غادي نديرو ديليت بوست ولا اد، معرفتش واش زدنا في الريديوسر هاد ديليت ولا مزدناهاش. unlike بوست مازال مزدناهاش. لا زدناها، هي ريموف بوست ماشي ديليت بوست. زدناها غير هو كنريكوبيريو الاي دي ديال البوست اللي سبريمينا، كنحيدوه من الاراي اللي ديجا عندنا اللي هي البوست، وكنعاودو نموديفيوه. فهذا ما كان غادي كنزرب شويه حيت بقات غير شي 10 دقائق على الغدا، خص نمشي نتغداو. عندنا ريموف بوست، وهنا الريسبون داتا راه كنريتورنيو البوست اللي سوبريمي. الا مشيتي للكونترولرز هنايا فين هو انلايك بوست اد كومونتير، هي ديليت بوست، ها هو الريزولتا كنريتورنيو البوست اللي تسوبريما. حنا داك البوست اللي تسوبريما فاش كنريتورنيو هنايا
كنهزو الاي دي ديالو كنسوبريميو، يعني كنحيدو البوست من لا ليست ديال لي بوست اللي عندي هنايا بالاي دي ديالو، وكان بعد هذيك الابديت بوست كنعطيوها له. هذا ما كان. دابا خصنا هنايا في البوست فين هي داك الايكون اللي هي هادي، خصنا في الاون كليك هنايا في الاون كليك فاش نكليكيو عليها غادي نكزيكوتيو الفونكسيون اللي هي ديليت بوست. ديليت واش ديليت بوست هي هادي هي اوتو امبورت، ولكن اللي بان لي بحال الاوتو امبورت غادي يديرو من دارو من الباك اند، حيت شفتها انا قشعتها في الاخر. عندي واحد عندي واحد الكوكوط راه كطيب، خصني نوض نشوفها. نسالي هاد الفيديو نوض نشوفها بسرعه. كنسمعها من هنايا كدير واحد الصوت. فعندنا ديليت بوست، ياك سميناها ديليت بوست. نعاود نرجع، مازال انلايك بوست، داكشي علاش معطاهاليش ديليت بوست، فسميها ديليت بوست. بوست اي دي ديليت هي هادي، هذا هو ديليت بوست. ديليت بوست هي ريكوبيريناها هنايا. فين هبط لتحت؟ هبط دغيا بسرعة غادي نبقاو بلا غدا بسرعة اللايك بوست ديليت بوست غادي نبقاو بلا غدا دغيا بسرعة الطنجرة تنادي جي دبليو تي بوان توكن. كنعطيوها التوكن وكنعطيوها البوست اي دي. البوست اي دي اللي هو هاد البوست هذا اي دي. يعني تقدر تزيد شي ميساج ديال الكونفيرماسيون تقول له واش باغي تسوبريمي، كتاخذ قلنا التوكن والبوست اي دي كتصيفطهم للاخر. وهنايا يعطينا التوكن، راني نسيت انا التوكن والبوست اي دي. فغادي نديرو واحد التجربه ونشوفو واش غيسوبريمي لنا ولا ما غيسوبريميش. فنفترضوا مثلا بغينا نسوبريميو، فعاود اكتواليزا مره اخرى. فنفترضوا مثلا ما عندنا بعدا حتى شي ايرور هنا، بغينا نسوبريميو هذا هالو داير فايل كليكيت هالو داير هاوريو تسوبريما ما تسوبريماش. شنو درت انا بعدا؟ ما درتش ديسباتش. شتي يا حبيبي خصنا نديرو ديسباتش. شتي الزربه دابا الكرش هي اللي كتحكم ماشي العقل. فخصنا نديرو ديسباتش والاكشن اللي هي دالت الاستثناء. دابا الكرش هي اللي كتحكم، حيت الكرش خايفه للكوكوط تمشي. فقلنا غادي نديرو نشوفو واش كاين شي ايرور هنايا. ما كاين حتى شي ايرور. الا بغينا نسوبريميو هاد هاللودر هاواريو، فمازال هاللودر هاواريو. هاو ريموف بوست سوبريما. شي هو ريموف بوست. البيلود فيها تويت سوبريمي. روتورنينا تويت سوبريمي، ما روتورنيناش هو. داكشي علاش ما عطاناش الاي دي. فين هو هاد تويت سوبريمي؟ هذا ديليت كومونتير. حسبني انا ديليت بوست. فهي ديليت بوست. شتيها غادي نروتورنيو ديليت هاد البوست. ما عندنا ما نديرو بهاد الميساج. حنايا البوست اللي تسوبريما باش نريكوبيريو الاي دي ديالو ونسوبريميوه من عندنا. فهمتيني؟ حنا ما عندنا ما نديرو بداك التويت سوبريمي. فماشي مشكل. سوف نقوم بسرعة الآن. سوف نسرع. فديماري دغيا الجميلة مشات. ديماري دغيا. فهو عاد تكونيكتا. فغادي نديرو محاولة. الله دوزت المحاولة. نوض نشوفو الغدا ديالنا شنو فيه. فهداك راه تسوبريما. شتي هما بقاو غير 3. هداك راه تسوبريما، غير هو خص يحيدو لنا من هنا. فهمتي؟ هو راه تسوبريما. شوف الا سوبريمينا دابا هذا فهما بقاو غير 2. شتي فاش كنروتورنيو داك الاي دي. الا جيتي هنا هي ريموف بوست، الا جيتي لهنا البيلود هو روتورنا لنا البوست اللي تسوبريما. حنا كنهزو الاي دي ديالو اللي هو هذا وكنسيليكسيونيوه هنايا في الريديوسر. كنسوبريميوه من لا ليست ديال لي بوست بالاي دي ديالو. هذا مكان. فهذا مكان باش بقى لنا لي كومونتير. تي بقاو لي كومونتير. غادي نتلاقاو في الجزء القادم فين فاش عاوتاني غادي نزيدو هنا لي كومونتير 0. غنزيدو واحد بحال هاد حتى هي ديال اجوتي كومونتير. غنزيدوه هنايا.
فاش نزيد شي كومونتير يتزاد هنايا وعاوتاني غنزيدوه لا سوبريسيون ديال الكومونتير. فهذا ما كان غادي نوقف هنا ونشوفو في الجزء